الملايين من البشر في الوقت الحالي بتسعى للحصول على اللقاح اللازم أو الفاكسين اللازم للوقاية من فيروس كورونا المستجد والمعروف باسم كوفيد 19. فإيه هي أصل كلمة اللقاح أو الفاكسين؟ كلمة الفاكسين مشتقة من الكلمة اللاتينية فاكا واللي معناها بقرة، وهو ده اللي هيحطنا قدام سؤال منطقي: ايه علاقة كلمة الفاكا أو البقرة باللقاح؟ وهو ده اللي هنعرفه مع بعض بمعرفتنا لأول عملية لقاح تمت في التاريخ. أول عملية لقاح في التاريخ بتبدأ قصة اكتشاف أول لقاح في التاريخ مع بداية القرن ال18. في القرن ال18 انتشر فيه مرض الجدري، وده مرض جلدي بيصيب الجلد بسبب فيروس الجدري، واللي بيسبب ارتفاع في درجة حرارة في الجسم وبقع أو بثور بتظهر على الجلد مع تقيؤ وآلام في العضلات وغيرها. الفيروس ده أدى لإصابة الملايين من البشر، مش بس كده، ده أدى لموت حوالي 1.5 مليون من السكان على الأرض. في وسط انتشار الوباء الكبير ده لاحظ دكتور إدوارد جينير ملاحظة مهمة جدا، وهي اللي كانت السبب في اكتشاف أول لقاح في التاريخ. وبيبدأ اكتشافه للقاح ده مع ملاحظته إن العاملات اللي بتعمل في حلب الأبقار إنهم مش بيصابوا بمرض الجدري. لا، ده لاحظ ملاحظة كمان مهمة، وهي إن العاملات دي تقدر إن هي تساعد في تمريض الأفراد أو الأشخاص اللي تم إصابتهم بالجدري من غير ما يتنقل ليهم المرض. من هنا بدأ دكتور إدوارد جينير يبحث عن السبب، وهنا اكتشف إن العاملات دي سبق واتصابوا قبل كده بمرض جدري البقر. ومن هنا بدأت فكرة في دماغ دكتور إدوارد جينير، وهي إنه يحقن المادة المستخلصة من بثور جدري البقر للأشخاص المصابة بمرض الجدري اللي بيصيب الإنسان. وبالفعل بدأ دكتور إدوارد جينير في تجربته، وبدأ يحقن طفل عمره 8 سنين. الطفل ده اسمه جيمس. حقن الطفل بالمادة المستخلصة من بثور جدري البقر. ومن هنا بدأت بعد كده الملاحظة، وكانت المفاجأة إن الطفل لم يصاب بمرض الجدري. لكن دكتور إدوارد جينير اختار إن هو يعيد التجربة مرة تانية، وعشان كده هنلاقيه إن هو يرجع يحقن الطفل مرة تانية بعد أسبوعين من الجرعة الأولى، ولكنه هنلاقيه توصل لنفس النتيجة، وهي أن الطفل لم يصاب بمرض الجدري. وبعد التجربتين دول قرر دكتور إدوارد جينير إن هو يقدم اكتشافه لمنظمة الصحة العالمية. في البداية اكتشاف دكتور إدوارد جينير اتقابل بالرفض وبالهجوم، ولكن في النهاية وبعد أكتر من تجربة بدأ الاحتفال في ألمانيا بأول عملية تطعيم ناجحة. وما بين سنة 1966 و 1977 منظمة الصحة العالمية قادت حملة كبيرة جدا ضد مرض الجدري، ولغاية سنة 1980. وفي سنة 1980 أعلنت منظمة الصحة العالمية إن العالم أصبح خالي تماما من مرض الجدري. وأما عن اللقاحات اللي بتتم في الوقت الحالي فبتكون عبارة عن الجراثيم والفيروسات المسببة للأمراض. بعد ما بيتم قتلها وإضعافها بيتم حقنها داخل الشخص السليم، وده طبعا بهدف تنشيط جهاز المناعة، وبالتالي في المستقبل هيكون سهل على الجسم إن هو يتعرف على الفيروسات لما تهاجم الجسم. مش بس كده، ده كمان يقدر يكون استجابة سريعة للقضاء على هذه الفيروسات. والفضل في البداية بيرجع لدكتور إدوارد جينير. بالرغم من الدكتور إدوارد جينير ما اكتشفش اللقاحات بالشكل اللي احنا نعرفه عليه في يومنا هذا، لكنه اكتشف أول لقاح فعال أنقذ الملايين من البشر من هذا المرض القاتل.